قصيدة لا تقطع الصوت عن قلبي وعن أذني، كلمات وشاح، قالها أثناء سفر محبوبته زوجته إلى مكة وبعدها عنه. لا تقطع الصوت عن قلبي وعن أذني، فالقلب يطرب قبل الأذن بالشجن. الصوت ناعس والعينان ناعسة كأنها خلقت من تربة الوسن. أستغفر الله أستغفر الله، هل قاطعت خلوتها أم خلوة القلب عن قلبي تبعدني؟ يا طائف البيت ترجو الله مرحمة، أما رحمت الهوى في قلبي ممتحن؟ يا قبلة القلب وجه القلب، يقصدك كما قصدت بوجهي قبلة البدن. تسعين بين الصفا والمروة جهدا، والقلب مسعاه بين الهم والحزن. إن استلمت بركن البيت من حجر، في ركن قلبي لك أحجار من عدن. هل أذكر الاسم أو تكفى بوصفي لها؟ فمثلها يستوي في السر والعلن. بل غادة الغيد في عرش القصيد طغت، وقبلها لم يطأ شخص يؤرقني. لا تقطع الصوت عن قلبي وعن أذني، فالقلب يطرب قبل الأذن بالشجن. الصوت ناعس والعينان ناعسة كأنها خلقت من تربة الوسن. أستغفر الله، هل قطعت خلوتها أم خلوة القلب عن قلبي تبعدني؟ يا طائف البيت ترجو الله مرحمة، أما رحمت الهوى في قلبي ممتحن؟ يا طائف البيت ترجو الله مرحمة، أما رحمت الهوى في قلبي ممتحن؟